الزواج رجعوا جايح. Oui, ها OK. وانا décidé حتسايح bijouterie. يستقبلوا بالشيكولا عند سايح. سايح يا الزواج رجعوا جايح، ماشي سايح تحدد. سايح لنفترض مثلا خميسي حاب يخطب، يرحم بابا combien le budget؟ شحال؟ 8,600,000. سايح يش انا publicité amicalement amicalement. amicalement. لنفترض الاخ سايح ندي المهيبه باري، لنفترض من 10 ملايين وطلع اني للمهيبه. لنفترض الحاج سايح حبيت نتكاثر، معناتها نتزوج officiel 15 ها؟ نتزوج direct. مونيكا اسمعي. لنفترض الاخ سايح جبتها قوريه، والقوريه تطلب غير خاتم، خاتم شحال؟ 2 ملايين. نديها قاوريه contre عليه هي شاب الهندية. الخطبة 3,600,000، بالمهيبه 10 ملايين، والزواج 15 مليون parure complet بيه خاتم الخطوبة وخاتم الشوفه. ايه مالا نتزوج direct، تقلقوني نديها قاوريه. سايح اكمل، واش نلقاو عندك ما نلقاوش عند الاخر؟ Les prix و les modes، prix qualité. على بالكم على درت la loupe، دوكا تقلبوا les bijouteries كاع تاع الجزائر ماشي كيما سايح بلا loupe وما تصيبوا. حنا كبرناه جبناها لكم حتى عندك. سايح اخطب على الشعب. مرحبا بك عند الحاج السيح. عندنا الذهب تاع العرايس وتاع العرسان من الف الى ياء. واش خاصك من الخاتم حتى لل parure حتى للسلسلة حتى ال motif موجود عند الحاج السيح. عندنا الخواتم تاع الزواج يبداو من 3,500,000. عندنا ال parure يدير 10 ملايين. عندنا les parures يبداو من 1390 الغرام. عندنا كاع les modèles، كاين في local، كاين في الطليان، كاين في جميع الانواع الموجودة. واش تحتاج راهو عندنا. اللي يجي يدي من عندنا les parures الكبار نعطيو له هديه من ذهب. وهنا عندنا الحاج السيح كاينه طنبوله شهرية، كل شهر كاينه طنبوله تربح فيها هدايا من ذهب. وباش تشاركوا معنا في هذه الطنبوله عندكم deux choix، soit تزورونا المحل اللي جا في ولاية البليده دائرة واد العلايق ال choix deuxième، شري من عندنا، زورونا في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. الحاج السيح شكرا وراكم تاج فوق روسنا هنا. Bienvenue dans le magasin de Sayah. Si vous n'étiez pas venu, venez aujourd'hui parce que les prix ils sont pas très chers. Bienvenue. En cas où تزوجتوا ولا وجيتوا شريتوا عند السايح وليدك يخرج هكا coupé نورو. سبيطار ومنه الزنقة تاع السايح.